السلام عليكم اعزائي المشاهدين. وصلنا لهذا المكان هذا راس بلاعه، اللي واحد المرة القيس هذه هي الزيتونه اللي كان اكبر زيتونه اللي كاينه في المنطقة ديال بنكزين، هي هذه كتعطي ثلاثة القناطر التسعة ديالها، كيسميوها بالزيتونه. راني خدمتها دابا انا شاده عن بعد دابا انا شحال مبعد، يعني اتجاه مزحم الحاتي والبلاعه في اتجاه ديال الورغه، الورغه الدويور. ها العكاز فيها عندي هنايا، هذه هي البلاعة تبارك الله، يعني ما عمر شي واحد وراكم البلاعة. وهذه هي البلاعة، الاتجاه هذا هو مسحام الحنتيس، هذا هو مسحام الحنتيس اللي فيه زيتون عملاق اللي طاحوا الناس منه وتهرسوا، وكاين اللي مات وكاين اللي هذه هي البلاعة. علاش قالوا البلاعة تبلعت؟ هذه هي راه العرصه في كاين داك الصفوريه التوته، هذيك هي البلاعة عندي انا، هي هذيك البلاعة نوريها لكم، يعني هذيك هي البلاعة. فكاين داك التوت الصفر، هذيك هي الهوته ديال البلاعة. تما عندي الزيتون كيتسرق، راه واحد الزيتونه في الوسط، راه هي هذيك اللي في الوسط كتسرق لي ديما كما العادة. وكاين شي زيتون كيتسرق لي هنايا في الركبة البيضاء، هنايا ها فيا فوق مسحه من الحنتيز. ولكن غادي نلقى شي حل دابا انا قبل ما يبدا الزيتون، لان كاين ربما نصادف شي واحد في الزيتون، يعني ماشي براني غير ديالي، صدقنا فوتنا الضربة في شي واحد. هذه هي الزيتونه ديال عندي هذه، كاينين جوج هنايا، هادو جوج زيتونات اللي يعني كنبرد ملي السي محمد ستيتو يعني الفاضلي الله يرحمه مسكين، كون جوج زيتونات يعني كنلقمهم الوالد في هذه الارض هذه ارض ديالي انا وسامح فيها انا، هذه كل ارض سامح فيها انا، هذه اللي كاينه هنايا. الحد معاهم معاه هو هذاك الحد، هذه انا فكاينه الرمانه ديالي، وهذيك هي اكبر اضخم زيتونه اللي كاينه، هي هذه اللي كتعطي ثلاثة القناطر، فتبارك الله فيها السر الاله والده تبارك الله. مع جيت خدمتها العام اللي داز ودرت لها الحاوض وهذا، وهذه حتى هي يعني هذه عام الاول ولدت ما ولداش. دابا هذا الزيتون هذا كانت كتطلع واحد المجرمة يعني، وكانت كتقرضو بالشطوط. ها انت كانت كتقرضو بالشطوط، ها انت طلعت ليلو قرصو بالشطوط، كدية تسرمو هناك، ها انت كتقرضو وتسرمو. هذه هي الزيتونه ديال جا مولاها خدمة وديالي انا مازال بلا خدمة، ولكن خدم بحال اللي خدم هذه دابا، هما خدم ديالو وراه خدم ديالي، ها انت راه خدم ديالي. هذه هي الزيتونه اللي برز السي محمد ستيتو اللي عطاها لي، يعني قال لي خذ الزيتونه ديالك راه ما عبوها لك واحد الورثة يعني او الرواسه او كيف سميتهم، يعني هذه هي الارض ديالو، هذه هي الارض الفاضلي والزيتون الفاضلي هنايا. وكان مسكين هنا الله يرحمه واقف هنايا، وجا السيد وقال له عطي الزيتونه هنايا لمولاها، هنايا دايز كان دايز، قال له هو ماشي ديالك، قال له واش انا لقمتها انا عطيتها ها هي والده تبارك الله، وانا صاحبي ما والداش هي تبارك الله، والده تبارك الله، شش تبارك الله، شش الخير الخير الخير، ما شفتوش هنا الخير الخير، عطيكم مخبي تبارك الله تبارك الله يا ربي. والد كامل كامل والد تبارك الله، ما صحاب لي شي والده واخا شو تبارك الله، انا صحاب لي ديالو هي والده ديالي هي اللي والده تبارك الله يا رب. المهم هي هذه الزيتونه اللي عطاها لي الفاضلي، وقال له اودي واش هذه ارضك؟ قال له لا. قال له شنو نلعب بزيتونه لمولاها؟ قال له هذه ارضي ها هي. وقال له المعلم بوسكيك لقمة الله يرحمه هو عبا هذه، عطيته هذه وهذه انا عبيتها عطيتها لاختي، ها هو خدمة يعني ولد اختو دريس المعلم دريس اللي كيدير اللي كيبني الصمعاص خرجت فيه. وهذه هي الزيتونه ديالي الثانية، يعني سميتها الزيتونه ديال الدرع، هذه كدرعوا عليها يعني واحد من الورشة اللي عنده الاصل لهن، وكدرع عليها عمي الحسن الله يرحمه مسكين، هذه خرجت فيها من الارسنه ديال عمي الحسن، يعني خرجت فيا في الارض عمي الحسن، وانا دفعت عليها وكان عطاها لي يعني عبد السلام دعمار عمي يعني المجيدي، وقسمنا وعطاها لي، يعني هذه ديالي حره. وكتجي واحد السيدة كديها لي كتقول لي ديما، وهي عطاها لي السيد انا يعني ديال سميتو ديال خالي اللي دفعت، يعني كانت ارث من الحسن ديالي ماشي ديال الوالدة، يعني دفعت عليها انا وديتها، يعني بحال اللي حيدتها له انا دعيت عليها وحيدتها لراسي. هذه فهي ديال الوالد، هذه فهي ديال الوالد، يعني خرجت عطاوها له باللقمه كيلقموا الناس. وهذه هي اكبر زيتونه. تبارك الله. نمشيو ليلة تبارك الله يا ربي، بسم الله بسم الله. كنت درت الحوض، يعني كانت تجي السيدة. هانتوما القريض، شوف تبارك الله، جيت على الشبته ودرت لها الحوض. هانت تبارك الله ورثت لها الماء، هانت جمعت لها الماء من لهيه من لهيه. شوف تبارك الله، شوف الخير، تبارك الله يا ربي، تبارك الله يا ربي. فيها اهل العام، فيها ثلاثة قناطر، فيها ثلاثة تبارك الله. خير الخير تبارك الله يا ربي. شحال ماشية، شوف طايب طايب الزيتون ديالها دابا طايب طايب. شوف الزيتون ديالها، شوف الخير. هذه كتجي سرقالي اكبر زيتونه، ما نشدهاش بالكاميرا، ما يمكنلكش تشدها. وجيت واحد المرة جابت لي المراة ديالي كانت مدعياني للطلاق، وجابتها وحصلتهم هنايا. كنت طالع المرنيسه وحصلتهم مع الراس ديالها ومشيت بحالي وصافي، نزلوا ومشيت بحالي. حصلت هذه الشفاره اللي كتسرقني دائما، فهي يعني الاخت ديالي، وجابت معها حتى المراة ديالي كانت يعني دايرة بيا الطلاق للشقاق. وكانت والعام اللي داز عاوتاني جات لينا وقرصتها. دابا جيت لي على الشبته ودرت لها الحوض بحال هكا. كانت كتجي هانتوما الشطب اللي كتقرص، هانت قرصت هادو من هنايا وكتجي تسرم مشى والدين. ولكن الحمد لله دابا يعني تبارك الله، اللهم بارك. الخير الخير الخير، هذا الخير اولد الخير الخير الخير. والده تقريبا فيها ثلاثة القناطر دابا تبارك الله، اللهم بارك وزيد في ذلك يا ربي العالمين يا ارحم الراحمين. والطريق دايزه تحت منا، اكبر زيتونه عارفه اللي كاينه في نكزين. ما سخاشي يعني تمشي منا. والزيتون ديالها كيكون تامر بزاف، واكثريه هذا العام خدمتها. انت بدا الزيتون ديالها يطيب، اللهم بارك. هذه هي الزيتونه الحباب ديال زبير ديال شو تبارك الله. شوف ديال هذا كيتسمى زبير المهدي تبارك الله. شو الخير، شوف هذا الخير، هذا ولد الحبيب، هذا الخير هذا، شو تبارك الله. هذا الخير السر الاله، هذا السر الاله، السر الاله، السر الاله، السر الاله، السر الاله، السر الاله، السر الاله. هذه نبقى نطلع نجي ليلة ونطلعها من هنا على الموتور، خصني نبكر منه. ولو نحصل هنايا غادي مباشرة عندي مع الشباب مرقله الى اخره. وتا الشطب ديال الملا في القاعدة داوهم، يعني كنت خدمتها ودرت لها الصريمه داوهم الشطب. اش كاش على الشبته وهذا وخويثه من الوسط تبارك الله. اكبر زيتونه فيها شحال القاعدات؟ 1 2 3 4 5. واكبر القاعدة فيها 5، فيها زيتونه، ها 2، ها زيتونه، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6. كبيرة بزاف. شتي شحال شادد المساحة تبارك الله. اكبر زيتونه تبارك الله، اللهم.